السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان، غتشاهدوا معنا طريقة تغليف أبواب السيارات. الطريقة الإخوان راه هي هذه كما كتشاهدوا معنا. كناخذوا سيبو 20 وكنحيدوا ديك ال poignée ديال اليد، كيكونوا عندها واحد جوج ديال les vis، كنحيدوهم كما هكا. من بعد كنحيدوا دوك الفرانات ديال ديك البلاستيكه اللي كتكون من برا، كيكون عندها فرانات شي 4 الفرانات اولا 5، كتحيدهم. ومن بعد كتقلعها بحال هكا، كنحيدو ديك ال poignée، كتكون ساهله باش تحيد. ومن بعد كنقلعو ديك البلاستيكه بشي طورنوفيس هانتوما الاخوان. من بعد كنحيدو هاد التوب هذا، يعني صافي كي داك التوب كيدوز واحد المدة صافي كيموت، ديك الكولا ما كتبقاش شاده الاخوان بسبب الحرارة وبسبب اللي كيغسلهم في lavage، بزاف ديال الحوايج هانتوما الاخوان. من بعد كنحيدوهم، شفتوا هاد التوب كيفاش كيولى الاخوان. من بعد كنحيدو داك التوب غير شوية بشوية هكا الاخوان. ومن بعد كنظفوا ديك الباب، كنحيدو داك الكولا اللي كتكون لاصقه، كتكون éponge مع كولا الاخوان، كتولي كيما هكاك هانتوما. كنحكو مليح داك الوسخ. هانتوما الاخوان، من بعد ما نقصنا شي شوية ديك الكولا اللي كانت تما، كناخدو داك السلك، كل واحد شنو كيسميه، الزكش. هذاك الزكش الاخوان راه موجود في الحانوت. من بعد كنحكو مليح كيما هكا، يعني هذاك الزكش راه كيعاونك بزاف. كل واحد شنو كيسميه كما قلت لكم الاخوان، كاين اللي كيقول ليه السلك، كاين اللي كيقول ليه الزكش. هو كتمشي عند مول الحانوت كتقول له عطيني السلك ديال الماء، راه غيعطيه لك الاخوان. كيغسلوا به العيالات دوك الاواني المنزلية هانتوما الاخوان، حيت كيعاون دغيا كينظف. كنبقاو نحكوه مليح حتى ما كتبقاش ديك الكولا اللي كانت قديمة، باش ملي كنديروا الكولا الجديدة كتلصق مزيان هانتوما الاخوان. كنظفوا مليح هكذا الاخوان، ما نخليو حتى شي بلاصة، يعني خص اي بلاصة صغيرة ولا كبيرة خصها تتنقى هانتوما. من بعد الاخوان، من بعد ما سالينا النظافة هانتوما الاخوان كيفاش ولا داكشي نقي هكذا. دابا غادي ندوزو الاخوان باش غادي نطراسيو. كيفاش غادي ندوزو باش نطراسيو هانتوما الاخوان؟ غادي نديروه من الجلد ماشي من الثوب، صاحب السيارة بغاة من الجلد. الطريقة كيفاش غادي نطراسيو الجلد، الجلد راه غيكون من اللون احمر واخا كيبان لكم داك البيض، يعني راه كنطراسي غير العكس. ومن بعد غادي نولي نخدمها للباب الاخرى، يعني الابواب الجوج الاولين ولا التوالا كيكونوا تقريبا بحال بحال هانتوما الاخوان. من بعد كنطراسيو بحال هكا، كطراسي بشي قلم باش كيجي داكشي مطراسي نيشان هانتوما، كطراسي وكتقطع. ومن بعد كتبقى تكراني الاخوان، كطراسي باش عاوتاني دير الباندا الاخرى، حيت غادي يكونوا جوج ديال les bandages هانتوما، باش غادي تعرف ملي غادي تبدا الخياطة وفين غادي تسالي الخياطة. كطراسي بشي طباشير باش غيبان لك داكشي هو هذاك هانتوما الاخوان. من الاحسن يكون شي واحد معكم اللي يعاونكم ويشد معكم باش غادي يجي داكشي مريقل. من بعد كنطراسيو الباندا الاخرى على هاد الشكل هذا، كنوليو كنكرانيو فين ما كرانينا في الاول، يعني داك ال cranage راه هو واحد la trace، واحد la trace كديرو منين غادي تبدا الخياطة وفين غادي تسالي الخياطة، باش ملي كتخيط كيجي داكشي مريقل، ما كتجيش واحد الجهة مزاقله على جهة. من بعد كنقصو داكشي اللي زايد هانتوما الاخوان. دابا في نفس الوقت كطراسي هادي وكتولي طراسي عليها العكس ديالها، حيت ما غاديش تبقى كل باب كطراسي عليها وحده، يعني راه البيبان كما قلت لكم الاولى كيكونوا بحال بحال والتوالا كيكونوا بحال بحال، يعني جوج الاولى راه غادي طراسي عليهم، غادي طراسي غير وحده وتولي تفصل عليها اختها ديال الباب العكسيه. ومن بعد عاوتاني الاخوان كما قلت لكم غادي دوزو غادي تخيطوا على هذا الشكل هذا هانتوما الاخوان. كتبدا من ال traçage اللي طراسيتي، كتخيط النص الاول على هذا الشكل هذا، وكتخيط النص التالي بحال ما هكا الاخوان. طريقه الخياطة راه ساهله. من بعد ما كتخيط كتولي تدوبل الخياطة، ومن بعد كدير ال surpiquage. ها هو ال surpiquage الاخوان، ال surpiquage راه غادي يكون على جوج جهات double. كتخيط بحال هكا غير شوية بشوية باش كيجي داك ال surpiquage مريقل. كاين اللي كيكون عنده الصباط اللي كيعاونو على ال surpiquage، وكاين اللي كيكون عنده الصباط عادي كيما هذا كتشوفوا الاخوان. يعني خصك انت اللي غادي تشد العبار بعينيك، يعني باش ما غاديش تجيب داك ال surpiquage عوج. هانتوما الاخوان من بعد ما كدير ال surpiquage الخياطة راه هي هذه الاخوان، شفتوها كيفاش كتجي. غادي ندوزو غادي نديرو الكولا، الكولا اللي كنخدم بها راه هي Flambeau الاخوان. كندوزو كنديرو بديك ال pinceau بحال هكا. الكولا غادي تحاولوا ما تزقلو حتى شي قنت الاخوان، خصها كاملة نديرو لها هاد الكولا هادي. والكولا راه باينة الاخوان، كتخليها حتى كتبرد، كدير لهم بجوج، كدير الباب ومن بعد كدير حتى الجلد وكتسينها كتبرد على حسب الجو، واحد 5 او لا 7 ولا حتى 15 دقيقة على حسب. هانتوما الاخوان يعني الطريقة راه ساهله الاخوان. وكاين اللي كيبغي يخدمها عادي بلا ما يدير الجلد، كدير التوب راه ما غادي تخيطو ما والو. بالنسبة للتوب، التوب راه كيطوندا كيعطيك la forme باش كيجي داكشي مريقل. هانتوما الاخوان الطريقة ديال التلصاق، الطريقة هي هذه الاخوان. كنبداو من ديك الخياطة باش تجي مريقله في داك القنت، كتجي مريقله مع داك الحرف الاخوان، ومن بعد كنلصقو بحال هكذا. هانتوما الاخوان كنلصقو بحال هكذا الاخوان مزيان. من بعد ما لصقنا هانتوما غادي نثقبو ديك ال poignée ديال اليد. هانتوما الاخوان كتثقبها بحال هكذا، وحتى هي كدير ليها الكولا باش كتلصقها. من بعد كنقصو داكشي اللي زايد، كنخليو غير واحد 2 ديال السنتيم اللي غادي دوز تحت ديك البلاستيكه، كدوز بحال هكذا. هانتوما كتخليو واحد 2 ديال السنتيم اولا 3 على حسب، باش ما يجيش ناقص وما يجيش زايد في نفس الوقت. وكتدخل بديك ال grattoir، ال grattoir راه باينة الاخوان كيخدموا بها السباقه، ما تكونش شي grattoir اللي ماضيه باش ما تقطعلكش الجلد. من بعد كندخلو بحال هكذا ونفينيو مزيان باش ما يبقاش شي حاجة خارجه ولا. من بعد الاخوان كنزيدو كنلصقو ديك الجهة اللي باقية. واحد الملاحظة الاخوان بالنسبة للجلد باش يعاونك باش تبقى يدك كتزلق، من الاحسن دير الزيت. هانتوما الاخوان دابا هكا نكونوا سالينا، ونتمنى تكون عجبتكم الخدمة. هانتوما الاخوان يعني الخياطة وداكشي كيجي مريقل، نتمنى تكون عجبتكم. واللي بغى يستشر معايا في شي حاجة ولا يخليها في les commentaires وانا غنجاوب عليها، ونتمنى يعجبكم هادشي الاخوان.